يفضح الله الكريم بشدة تزول، وعليك يوم هالدنيا نفرها. الغيم ما كثر من يمطر يروح، والليل اسود هم طلع بدرها. ليش تبكين حبيبتي؟ ها؟ ليش تبكين؟ ها؟ الله كريم. هذا احنا هاي العراقية الاصيلة، بعد انت عمرك كله ما تجاوز ال10 سنين، ها؟ تبكين تقرين قصيدة وتبكين؟ ها؟ يا حبيبتي احنا جينا نعايدكم ونفرح وياكم. يا باش حلوة الفرحة اليوم بالعيد هنا يمكم ونتغدى يمكم، ها؟ يلا لعد انا درت اسمع منك القصيدة، يلا خلينا نخلصها. يلا حبيبتي يلا. ايه. يفضح الله الكريم بشده تزول، إيه؟ وعليك يوم هالدنيا نفرها. إيه؟ الغيم ما كثر من يمطر يروح، والليل الاسود هم طلع بدر. مو كل من تهجر. ترجعون ان شاء الله بسلامه، مو كل من تهجر صار شاحد ولا والوقت ضيع على الاواني بكدرها. مو كل من ولكن من تهجر جاي مطرود ولا عشان قصة جاي بجرها. محمد ما طلع من بيته مزوم، طلع مامور من مكة وهجرها. تركنا هناك عزتنا في بسط البيوت، وبعد هناك كرامتنا وعطرها. حبيبتي عافية عافية حبيبتي عافية عافية عافية. انت اصيلة وبنت اصايل وبنت عشاير، ها بكيتينا يا بنتي. احنا جايين نفرح، جايين يعني شوف احنا قلنا له للسيد رئيس مجلس الادارة، قلنا له راح نبكي وننقهر، قال ها هي عساكم بالموت. ايه.